couleurs tendance، الاواخر تاع les couleurs في الكاميزورا، هي متوفرة في la boutique. السعر تاعها 2,200,000 ب les tailles. هاي في اللبسه حاجة classe، حاجة باهيه. la robe تاعها انا زدنا لها في الطول، foulard doublé ما تبينش، طرزه حره والخدمة باليد مفروغ منها. des couleurs راهم دخلوا des couleurs جديد كيما هذا الفيرو جديد، هذا ال rouge brique جديد. هاي الخدمه، هذا ظهرها. ال prix قلنا 2,200,000، فيها 12 couleur. هاي évasée وطويله، des couleurs غير tendance، غير الاواخر اللي راكي تشوفي فيهم في الانستغرام ولا في البانتريست. كاين disponible توالخوك لهنا، quantité كاينه، les tailles disponibles من 40 حتى ل 46، normalement من 38 حتى ل 46. ال couleurs كاين 12 لون، تبعي برك شوفي les couleurs. او كاين rouge sang، كاين rouge bordeaux، مش كيف كيف. ال noir لازم toujours حاضر. الكاميزون مش غليله، هذه الغليله عندنا كاينه تاع الفتله وكاينه تاع الطرز. هذا في الفوشيا، l'aubergine، وخليت لكم la couleur هذه هي الاخرى في ال jaune. هذه بالنسبة للكاميزورا تاع la robe. تاع ال jupe بقاو لي فيها زوج حبات. هذه تجي jupe corset، هذا من الفوق يتحزم هنا، تجي jupe من تحت هكذا باه تفهموني. هاي jupe، هاو ال corset واحد، هاو ال corset واحد. في اللبسه ثاني باهيه بزاف، كيف كيف ال prix 2,200,000. بقاو لي زوج حبات برك. هذه تعاود تدخل الغليله تاع الفتله، هذه اللي تجيب robe évasée بالحزام تاعها. هذه تاع الفتله فيها les couleurs كامل و les tailles كامل. وهذه الغليله ال vrai تاع الطرز اللي تجي ب les manches style travaillé بالحزام تاعها اللي يدور deux fois تقريطه، والسروال المدور. هذه ميش روب، هذه ال vrai غليله، السروال المدور هنا. 2,200,000 على بعضها. السلام عليكم ورحمة الله.